لكن هقول لك انت عشان انت راجل محترم، عندما هذا الشخص اللي يشكل لنا صحراء جرداء ليس فيها دم أحمر ولا ماء، لأنه يشكل هرقل القائم على 9 مليار خلية دم أحمر، بهم 11 مليون خلية دم بيضاء يشكلهم ديك في الطور، ويسمى كرات الدم البيضاء اللي تهاجم فيروس غريب عن كرات الدم الحمراء. يعني هرقل عظيم يشكل به دكتور خاص خادم له ولا يعي فزي بعض. علشان خاطرك حواليك ان هو هيفتقر ازاي طالما اصريت. عندما يكون لديك 1000 فدان، ما هو اصل اتاني اصحاب الالاف كتير قوي، قال يعني الواد ايه وانا عايز اشوف الكلام ده صح ولا لا. اذا انت مش فاهم مين اللي بيتقال لك يبقى انت هتفضل مدفون في صحراء جرداء ليس فيها زرع ولا ماء، لانك فاقد الماء. هذا قانون وادي الانعام التي انجبت خفاء. فعندما يكون لديك 1000 فدان وجاي تتقاول تقول لك ادي 50 يلعب فيهم، واعلم اني اعلمك بالاسم ومؤكس عليك حتى تكون، ما بنذكرش اسماء، ولكنك ستظهر نفسك، وعندما تعترف غصب عنك حينئذ نصرح لك بآلة الديمومة اللي لا تعي عن علمها شيء، اللي هتكون لك كده جعزة، وتشكل لمن يتقي ربه الكنز التي ينجب ماءها ومرعاها، القائم على كل الأزواج ترعى من هذا المرعى. يجيك ابو صاحب ال1000 فدان يقول لك عندك هم 50 فدان يلعب في ال50 وفي ال 10011 متر بتوعك برضه مع مرات وضع ديمومنتهم تصحر، حتى تعي أين السحر وما معنى السحور والصيام. تفضل تتاجر في سحر، يأتي هرقل ياخده منك لحد ما تلاقيه السحر، حينئذ ستبتلى بالفقر المضجع مع مراعاة وضع شجرتك أنها تعيش من مال السحر المصحر على دماغك. مش قادر تبيع لك فدانين 3 من ال1000، مستنيني انا اصرف لك انا على آلة الديمومة اللي هشغلها لك على ال1000 مع مراعاة انك ستزيد. زدنا آلات تنضح بالديمومة. فعندما يأتيك فدان واحد لديه آلة الديمومة وأنت 1000 ومؤكس عليك من آلة الديمومة، تأكد أنه هياخد منك فدان في فدان. لما ياخد ال1000 مع مراعاة ثبات هذا الفدان يبقى 1001 فدان، نواته الفدان، لأنه يمتلك القانون التي خلفه زوجين ماء وكهرباء ينجب الأزواج كلها. خذ الذكر والأنثى التي أنطقهم الله بمثلث اللسان والشفتين، فقد الشفتين ودل اللسان والأذنين. فلا حول ولا قوة إلا بالله. عندما يكون لديك 1000 فدان وتريد أن نضع لك آلة ستكلف من 500,000، ده أنا هخليها تبدأ من 3 مليون وهكلفها 50,000 وأدبا ليك، باقي 3 مليون يأكل به الخبراء وكل من هو حضر القسمة من إعلام، ممن يرى، ممن عبر طريق، من عينك. تخلي ال1000 تبيع 10 فدادين من ال1000 فدان، وتأتي حتى ننعم عليك من فضل الله ونعم علينا حتى نكون سبب
لإيصال هذه النعم لك يا تايه، وتقول لي اعمل لي لا كلفني على حسابك عشان يشوف صح كلامك، ده انت غجري يعني. تمام. وليست بمثابة الغجر اللي هم يعوا انهم اهلي، اللي هم اهل المرعى. انت غجري، غجرت بما لا يغجر به، ولكنهم غجروا بالانعام. يعبر هرقل المصحر يأكل مخلفات الزرع مع أنه هو صاحب الزرع، ونحن من ضيوف عليها بمثلث 60 70 فوق 70. فيا صاحب الصحر 3 مليون جنيه في ايد امك رقم واحد علشان اللي حصل منك ده، حتى تاخد رقم بحيلة ام سعادتك. ده بيزنس ما فيش فيه، لانها كلها امه انجبت امي وامك، ولكن يوجد من هي ام للجهل، ويوجد من هي ام للعلم، ويوجد من هي ام لمن يتدبر، وام لمن يعلم. ما يقال من خلال هذه الامه التي كورت نواه العشار وعلق بها واحد بقت 9. هذا الواحد يشكل صراط ممدود 9 9. هنا الدائرة المغلقة، وهنا العمود الفقري لهذا الكوكب الأرضي، وهذا رأسه اللي يشكل الخندق تاج. وجب أن ينير بزوجين ماء وكهرباء، لأن مقابل القتل ماء منه كل الأحياء، رقم واحد كهرباء حتى ترى الأحياء بعضها البعض، ترى الصفات لأنها لا تنير ومن يقبض ومن يزحف ومن يطلع الأم. ويجيب 3 مليون جنيه و3 ساغ. شوف بقى هتجيب ال3 ساغ المصري يا حيلة أمك بكام دولار؟ يبقى 3 مليون جنيه مصري و3 ساغ. حتى تعي ال3 اللي التقت النواة، وال3 تشكل أم المثلث، كما ال2 تشكل أم الأزواج، وال6 أول الأزواج المصنفة رقميا ولغويا. تقول له بتاع البر انت مبرور، بالله بر، فسيبرك الله من خلال هرقل الأرض التي هو أأمن منك. عندما ارتقيناه أعلمنا علمه من الله، من قوانين اللي تعرض وتدرك أمام أعيننا ولم نرى منها شيئا سوى التخلف العقلي في الكوكب الأرضي، أي الكوكب الأرضي، والتخلف الكوني اللي تجرعناه بعلم قائم على علم. لأنني عندما أتيتك يا من ارتقيت هذا الرأس وتشكل العلم، وأقول لك أتاك المثلث ترتعد فرائثك وتقول لا لا أنا ماليش فيه. أمال لك في إيه؟ لك في الترامادول والفياجرا، ما حطنا لك عود. كيف العود؟ فيرى في النهاية عندما يجففه ب7 التي بها بداية الدفعة ل8 حتى نرى ال9 التي تسعى مقياس لهرقل العظيم التي أنجبته الأرض، المسماه بأم الكوكب الأرضي، أم الأزواج كلها، منهم الصفات، وناخد أرض قمر شمس نجم أزواج، يوم قائم على 4 أيام، ألفية مؤلفة رضينا أم أبينا، عام مئوية، شهر دورة شهرية عندما تكتمل وتقور، وعندما قورت يأتي ابن هذا 9 اللي له بداية لا نهاية
الدائرة المغلقة بداية الرأس، والمعلق به يشكل لهذا الرأس العمود الفقري اللي ميمنته وميسرته خضرة، ويشكل المنكبين، وذاك يشكل هذا النهر اللي بشكل صراط مستقيم العمود الفقري، يصطحبه زوجين ماء وكهرباء، أي العقل أنار والعمود الفقري، مما أنجب هرقل عريض المنكبين بمقدار ملكه، وحجم رأسه أي الدائرة المغلقة التي تتسبق ملكه وتكون له مدبرة وزارعة ومريحة له، لأن سار بهذا المارد نهر من الماء يجري دون أن تدفع 11 ساق في الليل. علمت يا صاحب الألف فدان أنت عملت إيه بعدما أن قدمت لك هذه المشاريع بالمجان، تكاليفها على حسابك وأكل الناس اللي جاية ده على حساب أهلك، فين ضيافتك البعيد؟ ناس جاية لك أقل واحد فيهم عالم ذرة فني بدرجة خبير في علم الذرة وفن يعي كيفية إدارة الآلة من خلال الأرقام اللي سيضعها لك أمام عينك، اللي ستعملها بيدك من خلال مهندسيك، بعد ما تجيب لوادرك كده وتفحر النيل اللي على دماغك منيل بنيله بالشكل اللي انت عاوزه، التساعي وبه النهر اللي احنا نحدده مش اللي على كيفك، وارتفاع مترين متر وسنت هقول لك اردم سنت غتاته يا اخي، اصل انت بارد. عندما يكون عندك 1000 فدان وعايزني احط لك آلية الديمومة اللي تكلفني 500,000 على حسابي عشان تصدق، الله لا يوعاك ولا يوعى اللي خلفتك تصدق، لأنها لو كانت تعلم لعلمتك أن لهذا الثراء زكاة. ده انت لو كنت محترم وجيت اعطيتنا زكاة هذه الارض 1000 فدان لملكت قانون الديمومة اللي هتعمر لك 1000 فدان، ولكنك فاقد الوعي، تبحث عن 10 جنيه على 10 جنيه واجيب فتاة. ما هو انا زيك صاحب فدادين لو علمتها ده انت تلسع، بس الموضوع تكامل وليس باحتكار، وعندما تأوي شيء ليس لديك علم به فاعلم أنك امتلكت قانون بيت المهمل يخرب قبل بيت الصاحب. فأنت مهمل في نفسك لأنك ما فكرتش غير في اقتناء لوقح رياح من منظومة جنات وغير كاملة، لأنك أصلح وفي النهاية هاخدهم بفدان. وأتمنى أرجو من الله ألا تعي، إما أنا هبزنس إزاي والمساكين والفقراء ده هيسكنوا هرقل ده إزاي اللي به جنتان متقابلتان، هذه التسعة الدائرة المغلقة أي الرأس، ومنها هذا الخط اللي يشكل يبقى ده رقم 9 ممدود يسعى، وعلى ميمنة وميسرة منكبيه، وخد بقى طول بداية اللانهاية 9 يسكنها نواة العشار العقل اللي به 10 أصفار التي زرعناها في هرقل العظيم التي سيغزوك رضيت أم أبيت. فيوجد مشروع واحد ابتغاء مرضات الله مجان، ولكن لك أنت لا، أكس عليك بقانون إكس إنجليش. وإيه يا ابني؟ ون يعني ده ما فيش لوقح رياح يضيع. وايه يعني واحد يا ابني؟ ايوه بس ده بالانجليزي خلاص، ده حاجه جميله يعني، ده لسه الواء له مد وحاء ودال. الله انت هذا المثلث ده انت استاذ يا استاذ، علمني يابا علمني. فاعلم كيفيه رؤيه هرقل العظيم التي انجبه
التاريخ بين الدهر التي يرتقي زوجته الدنيا المسماة بغرام، خير من تغرك وخذ قانون غار الكفاية، واعلم أنها غارة من الجمال، وعندما تقيد بها بقيت من أهلها، وعندما تعي أنها مقياس الغرور القائم على علم يشكل لنا الطمع في وجه الله، حينئذ ستعي الكيفية أي الحركة القائمة على ذات وجه الله، اللي يخلي لك الألف فدان بفكرة بداية اللي النهاية آلاف، وتسكن فيها الفقراء والمساكين، وما ينجبوه من جنات وصناعات لك فيها نسبة تشكل ديمومة. هكذا تكون لك آلة الديمومة من خلال العمل القائم عليها، وعندما يؤكس عليك فلا تجد من هذه الديمومة شيئا. علمت يا صاحب الأفدنة البائرة البيرة الغير مكسوة، استرها، اكسيها بمن يغزوها بالصناعة، وشجر ينبت بالدهن شجر الزيتون. اغزو يا أخي مقيد حوالين شبرين مية بتنجبهم ب100,000 جنيه وهم ببلاش أمام عينيك، ما نتقسم في ال100,000 هو راجل صاحب 1000 فدان وجاي تقول لي عايز اشوف. الله لا يوعدك تشوف، ده انت علشان تشوف بقى هتدفع 3 مليون و3 ساغ، 3 مليون جنيه مصري و3 ساغ مصري. والله يعملوا لك بضع جديده، والله ال3 ساغ قبل الله. ولكن رقم واحد اللي هيرسى عليه العطا من المحترمين اللي مقدمين عطا، واللي هيرسى عليه العطا من خلال رجال الأعمال اللي مقدمين لدينا، اللي سيغطيهم أي الإعلام الخاص اللي يشكل إعلام الكوكب الأرضي وليس الكوكب الفضائي، أنجب مثلث صندوق الدنيا والأراجوز والسينما اللي تشكل للفلاح تلفاز أي تلفاز أرضي، وماشي كده 3 في 3 عليها عدسة تلفزيون يعلمك كيفية الحركة الكونية وإنجابها نواة تسمى علم تنجب آلات تعزف ديمومة. ما هو ده عبري معرب يعوه العبري والبربري والسيخي والهنجيخي والبلموطي. ولكن انت يا استاذي العربي يا صاحب الصحراء خلي بالك من الصحراء، صحر كويس عشان انت هتبقى مسحرات، لان ان لم تمتلك آلة الديمومة فهي في واحدة بس اللي هي طالعة، مش هناخد ال3 مليون و3 ساغ عليها، اللي هي اتوهبت ابتغاء مرضات الله، نموذج ينجب ماء وكهرباء ويسكنه المنتفعون. عاش اللي قال الكلمة بحكمة وفي الوقت المناسب. عاش اللي قال الكلمة بحكمة وفي الوقت المناسب. عاش اللي قال يا رسول ما فيش